لا فيديو دي غادي نهضروا على بي تي سي برايس تشارت. نشوفوا ابخي ما رجع لينا لي 38000. عطانا ان بريك اوت اليوم قاس لينا هاد الهاي. بيان سور هادي كانت واحد ليكويديشن ابخي ما عطانا هاد اللو. تقريبا كاع ريتيل تريدرز اللي غادي يدخلوا شورت في هاد اللو هذا يكونوا حاطين لي ستوب لوس تاعهم في هاد البلاصه وهاد البلاصه. دونك جا المارشي قاسها خرجهم، بدا تيعطينا دي سين دو روتورنمون في هاد البلايص هادو. عاوتاني رجع خرج لي فوندور. عاوتاني عطانا ان طونطاتيف دو بريك اوت ديال تقريبا التريند لاين هادي ما كاساش، عطانا دوبل بوطون مكمل. عطانا ان لو رجع قاس لي ستوب لوس في هاد البلاصه هادي، عطانا ان فيك بريك اوت ديال لي 38000 ورجع قاس لنا هاد الهاي هذا. دونك تقريبا هادشي اللي دار الماركت. ابخي بيان سور الماركت هنايا في هاد البلاصه هادي تعتبر في ان روتورنمون لي اوسي بيان سور في الديلي تيبان ان روتورنمون اوسي لي بيان سور ابخي ما تري انتغرات لي 35000 المارشي يبدا تي روبوندي اغريسيفمون. دونك لي بروبابيليتي اللي عندنا دابا هو ماركي يرجع لينا يكاسي لينا لي 38000 على بيس. هادشي تن اكسبكت انا المارشي يقدر يدير، يعطينا ان بول باك و كونتينياسيون. بالنسبه لي زاشتور اللي داخلين معطلين هنايا غادي يكونوا حاطين لي ستوب لوس تاعهم في هاد اللو وهاد اللو. الا بغى المارشي يعطيه علينا بيان سور غادي نحاول ندخل في واحد الشورت سيت اب في هاد الماركت هذا ديال البي تي سي. ابخي غادي نهضروا على الجولد. اليوم كاين الفو ام سي و جولد تقريبا حنايا في نيويورك سيشن جولد كاسر لينا على بيس لي 40000. دونك تنتسناو لي طو دانتيغي اليوم في اليو اس دي. كاين الفو ام سي دونك اليوم انتريسون بزاف، غادي يكون موفمون كبير. ابخي بيان سور باقي كاع ما بدا النهار ديال الفو ام سي، باقي ما بداش الفو ام سي ومارشي ديجا ليكيد. بيان سور هاد لي موفمون هادو الغرض ديالهم هو انهم يخرجوا البايرز من الماركت. غادي نقدروا نشوفوا في الجولد يا اما غوبون اوسي ولا اون كونتينياسيون بيسير من تحت لي 1833 على اساس لي طو دانتيري كيخرجوا. اكسبكتي غادي يخرجوا نوتر. تقريبا كاين واحد النيوز دابا من دابا 30 مينوت وهنايا غادي يخرجوا نوتر. اكسبكتي انهم غادي يخرجوا نوتر واللي غادي يجي هادشي اللي يعطينا واحد الغوبون ولا بريك اوت. غادي نشوفوا او ميم طون بيان سور غادي يكون حنا دابا 3:30 النهار هادي وعندنا الفو ام سي مع 8 العشيه. داكشي علاش انايا بعاد من الجولد في هاد الوقيته هادي تنشوف فيه في البي تي سي اللي كيبان ليا على انه غادي يعطينا شي ريفيرسال من هاد البلاصه هادي. دونك انا غادي نبدا تنسيت بي في الشورت سيت اب ديالي. بيان سور هادو البروبابيليتي انا كاين واحد البروبابيليتي كاسي الماركت هاد الليفل تاع لي 550 38550 يبول باكي ولا عطينا شي كونفيغوراسيون كبيره عاد يكمل الهبطه تاعو، ولا بيان سور يهبط لينا من هنايا يرجع وي عطانا شي ستراكشر اللي بيسير. انا بغيت نرجعو تقريبا هي اللي 35000. الا حيدنا هاد البانسو باش يبان لكم هادشي مزيان في التيلي اش تقريبا عندنا في التشارت. هذا غادي ندخل في الماركت سيت اب، هذا غادي ندخل في الشورت سيت اب تاعي. دونك هنايا غادي نبدا تندخل شورت في الماركت. في هاد الليفل هذا غادي يكون ستوب لوس تاعي فوق من لي 780 بشي 4 بيبس، هي تقريبا $500 في هاد البوزيسيون ريسك. انا لاعب هاد التريد هذا تقريبا في لي 30 مينوت. غنشوف واش غادي يعطينا غوتورنمون. بغيت هاد اللو هذا يتقاس هنايا. لي بايرز غادي يكونوا حاطين لي ستوب لوس تاعهم هنايا. رجع المارشي قيس لنا هاد الليفل ولا كاسا ديك الساعه نكملوا معاه تقريبا لي 37000 ونهبطوا لي 36150. بيان سور هذا هو الشورت سيت اب تاعي هنايا. خصني نشوفو دابا يعطينا الماركت شويه الوقت باش نبدا نشاري هاد التريد هذا مع الجروب. دونك ستوب لوس تاعي في لي 4 تقريبا في هاد البلاصه هادي. بغيت الماركت
يجي يعطيني ان روتورنمون قيس لي هاد اللو هذا و كونتينياسيون لا تقدر تردنا لي 35000 35500. في حالة ما تبريكاوطات بيان سور هاد البلاصة هادي، يقدر المارشي يرجع لنا لهاد اللو، يقدر المارشي يرجع لنا لهاد اللو، و بيان سور يقدر يغوبوندي منو على اوس، ولا يقدر يكاسيه لنا ونشوفو لي 32000. انا تنكسبكت يقدر المارشي يرجع لي 32000 في حالة ما اننا هبطنا تحت من لي 35000 تقريبا 35000 35500. يقدروا الى وصلنا لهاد الليفل هادي بدات يغوبوندي المارشي. دونك انا تنحاول نكسبكتي موفمون تكنيك في المارشي تاع البي تي سي، ماشي تنقول ان المارشي غادي كراشي ولا غادي يهبط بشي طريقة اللي كبيرة. دونك انايا عندي واحد ريسك ريوارد تاع ان كات، بغيت هاد المارشي يعطيني لي 35500 تقريبا في هاد البلاصة هادي 35550 35500 هاد البلاصة. نديرو دونك هذا هو التريد تاعنا، ان 6 ريسك ريوارد في حالة ما عطانا المارشي لي 35000، وفي حالة ما تبريكاوطا لي 35000 غادي نشوفو لي 32000. دونك غادي نديرو هاد الشورت سيت اب كبيرة بان ريسك ريوارد لي كبير. في حالة ما اننا كنا في لو بون تايمين والمارشي هذا هو الهاي تاعو، غادي نشوفو ان غوتورنمون كبير في الماركت. بيان سور بغينا حنايا هاد لي 35000، عطانا المارشي لي 35000 راه سي ان بون ريسك ريوارد، ومبغيناش نكاسيو من فوق هاد الهاي هذا تقريبا تاع لي 80. دونك غادي نشريو هاد الشورت سيت اب. ديجا قلت لهم اي ثينك ماركت غادي ريفيرسي، ام لوكين فور الشورت. قلت لهم قبيله اي ثينك هذا هو الهاي. دونك غادي نشريو هاد البوزيسيون هادي تريجين ايديا. دونك بغينا كتارجت ان لي 500 البلاصه هادي، وفي لي تارجت 2 تقريبا هاد الليفل هذا ديال لي 37000. دونك نصيفط لونطري ديالنا و ليكزيت ستوب تاعنا و لي تارجت في الجروب. شوفوا سي بي تي سي يو اس دي، ليكزيت ستوب تاعنا في لي تقريبا 38784 20. تارجت 1 37500. تارجت 2 37000. تارجت 3 تقريبا اللي هي 36150. تارجت 4 هي ما بين تقريبا لي 35550 و لي 35000. 35000 بقى 35000. تارجت 5 في حالة ما بيان سور تكسر لينا لي 35000 هاد الليفل هذا، الا بيان سور ما تكسرش غادي يقدر يغوبوندي المارشي، ولكن الا تكسر غادي نشوفو لي 34080 اللي هو تقريبا هاد
هاد اللو هدا تقريبا في هاد البلايص هادو، و ريتيست تاع هاد اللو اللي غادي تجينا بريك اوت تاع لي 32000. دونك لي تارغيت 5 في 30 ما بين لي 34080 و لي تقريبا لي 32000. عندنا ان ريسك ريوارد تاع 11 تقريبا. حنا بغينا غير نديرو ريسك ريوارد يجي على هاد البلاصة هادي، تقريبا ان 6 ريسك ريوارد. عندنا واحد تقريبا واحد 85% بروبابيليتي ان المارشي غادي تريتورنا من هاد الهاي هذا، الا كان بيان سور هو الهاي ديال الماركت في هاد لو مومون هذا وحنايا في لو بون تايمين. دونك هادي هي البوزيسيون ديالنا. هذا هو الشورت سيت اب اللي عندنا في المارشي. حنا اكزيكوتينا التريد في لي تقريبا 30 مينوت. اكزيكوتين في التريد حنا اكزيكوتين تقريبا هاد التريد هذا حنا اكزيكوتين تقريبا هاد التريد هذا في لي 30 مينوت. دونك هادي هي السيت اب تاعنا. نشوفو الا بعتينا المارشي اون ري انتيغراسيون تحت من لي 38000 كونتينياسيون، قسنا هاد اللو وهاد اللو، ديك الساعه نشوفو واش نقدرو نماناجيو البوزيسيون تاعنا باش نبقاو في المارشي الا بعتينا اون كونتينياسيون لهاد البلاصه هادي. سينو غادي تريتورنا المارشي يكاسي لنا هاد الهاي هذا ويكمل من فوق لي 38550. شوفو المارشي الجولد اش تيدير، تيكمل. دونك هادشي اللي كاين. البوزيسيون هادي تقريبا غادي تاخد الوقت بزاف بيان سور الا ما طلعش المارشي دابا قاسين ستوب لوس تاعنا، حيت سيت اب لي كبيره. خصنا واحد ستراكشر اللي تبنى هنايا ولا ان غوتورنمون لي اغريسيفمون لي يرجع واحد غوتورنمون لي اغريسيف اللي يقدر يرجع يقيس هاد اللو وهاد اللو. غادي نشوف واش غادي يقدر يعطينا المارشي، واش غادي يعطينا واحد كونتينياسيون من هنا يرجع يقيس لينا هاد اللو بول باك كونتينياسيون عاوتاني يقيس لنا هاد اللو. فهاد الحالة هادي غادي نقدرو نشوفو يا اما ان غوتورنمون من هاد البلايص هادو ولا اون كونتينياسيون بيسير. عاد ديك الساعة واش غتجي شي اكستونسيون ارابيس ولا لا ما عرفتش، يقدر يغبوندي المارشي من هاد الليفل هادو. قلنا تقريبا 13 مينوت تخرج واحد النيوز اللي تي اكسبكتيوها انها تكون بوزيتيف، و مع في العشية غادي يكونوا بيان سور لي طو دانتيري. Parmi les news اللي كاينين اليوم هو White House set to put itself on the center of crypto policy. Bank of America says digital US dollar is inevitable. دونك هما تي انتيسيبيو على ان 2025 ما بين 2025 و 2030 غادي مع لامبليمونطاسيون ديال سنترال بانك ديجيتال كرنسيز و كريبتو ريغوليشنز بيان سور الى تريغولاو غادي نشوفو واحد الاكسبلوزيون في المارشي ديال الكريبتو. بيان سور دي بريديكشنز تيقولوا على ان مارشي الكريبتو اللي كاين تقريبا دابا في 2 تريليون غادي يقدر يوصل ل 250 تريليون في 10 سنين اللي جايه. دونك شي علاش حنا ديجا كنا تنهضروا على الدوت اللي غوبوندات اليوم ابخي. ما بيان سور
جينا تندورو على كوست افريجيو فيها. هادشي هضرنا عليه في هاد لي فيديو هادو تقريبا اللي كانوا في هاد لا فيديو هادي كانت 12 جوغ هادي. دونك الدور تشوفو لان المارشي في لي 20 دولار برايس مزيان. الدولار كوست افريجي فيه كوانت بومبا سيربي في بومبا اتش بار كما تشوفو هنا اتش بار بجينا دولار كوست افريجيو فيها. و هادشي اللي تنكسبكتي يقدر يجي للمارشي يقدر يهبط مازال، ولكن في لي 20 دولار ما تشوفو هنايا هو البورتفوليو تاعنا درنا ليه بليز. وكي تشوفو هذا هو البورتفوليو درناه في هاد تقريبا فاش يلاه جيت هاد لاشين يوتيوب. بيان دولار كوست افريجيو في اتش بار في لي 20 سنت، اي بي اي تري في لي 4 دولار، انترنت كمبيوتر في تقريبا في لي 20، سبيس كوب في لي 4 دولار، كوانت في لي 100 دولار، وايلدر في لي 1.61، ستيلر في لي 18، اكس ار بي في لي 58 تقريبا، دوت في لي 18 دولار. هادو هما تقريبا جي ريس في لي 1 دولار 45. بيسير قلنا على الاتش بار تقريبا كانت في برايس مزيان. الدولار كوست افريجي فيه بالنسبة للونج تيرم بيرسبكتيف. وهادو هما لي بروبابيليتي لي تقريبا عندنا في المارشي يقدر يهبط لا وهذا جي سنت في حالة ما هذا ماشي هو لو بون تايمين ديال اون كونتينياسيون ديال الموفمون لي تنكسبكتيو انه يرجع الاول تايم هاي ويعطينا برايس ديسكوفري. دونك نشوفو واش غادي يعطينا الماركت اكيد ابخي ما تحط لينا على هاد سيبورت ليفل ريبوندون. جي ريس تحت من لي دولار 2 دولار. انجن تقريبا في 1 دولار 51 في هاد البلاصة هادي. اطلس الو الغوراند تقريبا في لي 88. كرجعو برايس تشارت ديال بي تي سي. ديجا غادي نحبسوها باش ما تكونش طويله بزاف. غادي نابلوجيها في يوتيوب ومورا بيان سور ما عطينا التريد ديال البي تي سي ريزولتا غادي نعطيو ابديت في اون فيديو اخرى. بيان سور في حاله ما خرجنا الماركت لا دار المارشي داكشي اللي تنكسبكتيو غادي نعطيو ان ابديت. واليوم مع 8 غادي تكون الفو ام سي. غادي نحاول ريكوردي هذيك الوقيته اللي تكون فيها واحد الفولاتيليتي كبيره. دونك الا كانت يعجبكم بحال هذا التيب ديال الكونتنت ديروا لايك وتابوناو باش الالغوريثم يبوسي هاد الفيديو هادو بزاف الناس اللي يقدروا يستافدوا منهم. دونك نتشوفوا في فو ام سي وغادي نعطيو الابديت.